السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الأول الفيديو ده كان من المفترض هينزل من فترة، لكن للأسف بسبب الأحداث اللي بتحصل في فلسطين والعدوان الغاشم على إخواتنا في فلسطين اتأجل. بعد الكارثة اللي حصلت لمدينة درنا الليبية بسبب انهيار سد أبو منصور وسد البلاد، بعدها كل الأنظار اتجهت للقنبلة الموقوتة سد النهضة، وقالوا لو انهار سد النهضة هيحصل إيه في السودان وهيحصل إيه في مصر. هنتكلم النهاردة عن ماذا سيحدث لو انهار سد النهضة. أهلا بيكم. في 10 سبتمبر 2023 أعلن أبي أحمد رئيس الوزراء الأثيوبي الانتهاء من الملء الرابع لسد النهضة، وقال إن تم تخزين 42 مليار متر مكعب من المياه خلف السد، وإن ده هو الملء الأخير لسد النهضة. بعدها كل الأنظار اتجهت إلى سد النهضة. وهل مع تغير المناخ والزلازل المدمرة زي اللي شفناها في تركيا والمغرب، وأخيرا الإعصار اللي حصل في ليبيا، هل ممكن ينهار سد النهضة؟ الأول هنقول الخبراء قالوا إيه عن سد النهضة. الخبراء قالوا إن سد النهضة لو انهار هيحصل طوفان ما شافتهوش البشرية من قبل، وده لأسباب كتير. الخبير المصري الجيولوجي عادل يحيى قال إن سد النهضة عبارة عن قنبلة موجهة إلى السودان ومصر، وقال إن السعة التخزينية لسد النهضة مبالغ فيها، وقال إن عمر السد لا يتعدى 50 عام بسبب تراكم الطمي، وده مع الوقت هيسبب حمل زائد على السد. وقال إن مع تغير المناخ والأمطار الغزيرة المتوقعة على أثيوبيا سترتفع المياه إلى مستويات لا يتحملها السد. أما الخبير عباس شراكي قال إن السد مقام على منطقة زلزالية، وقال إن الهضبة الأثيوبية فيها أكبر نشاط زلزالي في أفريقيا. وقال إن شركة ساليني الإيطالية اللي بنت سد النهضة هي نفس الشركة اللي عملت نفق على نهر أومو، وهو نفق بطول 26 متر. تم افتتاح النفق في يناير 2010، وبعد افتتاحه ب10 أيام انهار النفق، وعمل السد آخر في أثيوبيا اسمه جيبي. السد ده انهار 3 مرات وهو بيتبني، وبعد افتتاحه بأيام انهار السد. أما الخبير السوداني صلاح غريب قال إن انهيار سد النهضة متوقع بسبب عيوب خطيرة في تصميمه، وقال إن أثيوبيا عندها تاريخ سيء في إقامة السدود، وقال إن خلال ال 15 عام الأخيرة أنشأت أثيوبيا 70 سد صغير، 45 سد منهم انهار واتهدم، وده بيدل على خطورة إنشاء السدود الضخمة على التربة الأثيوبية. هنيجي للسؤال المهم، لو انهار سد النهضة إيه اللي هيحصل في السودان؟ المسافة بين سد النهضة والخرطوم 549 كيلو متر، والمشكلة الأكبر إن سد النهضة على ارتفاع 350 متر من عاصمة السودان الخرطوم. يعني لو انهار سد النهضة أو جزء من السد، وال 42 مليار متر مكعب اللي متخزنين في بحيرة السد ابتدوا ينزلوا على السودان، هيحصل طوفان ما شافتهوش البشرية قبل كده. الطوفان ده هيهدم كل السدود الموجودة في طريقه داخل السودان، وده طبعا هيزود الكارثة، لأن كل سد فيه مية متخزنة، كل المياه دي هتنزل على السودان. لما هتدخل مياه الطوفان الأراضي السودانية، أول كارثة هتقابلها السودان هتكون في سد الروسيرس. السد ده موجود على الأراضي السودانية، بيبعد عن سد النهضة ب90 كيلو متر. السد ده بيكون متخزن فيه ما بين 3 إلى 7 مليار متر مكعب، وهنا هتزيد مياه الطوفان، لأن سد الروسيرس مش هيستحمل كل كمية المية دي، فهينهار وهتنزل معاه المياه المتخزنة فيه. هتنزل على السد التاني وهو سد سنار، يكون متخزن فيه مليار متر مكعب، طبعا مش هيستحمل الضغط الهائل من المياه، فهينهار هو الآخر. وبعدها هتدخل مياه الطوفان إلى الخرطوم، يعني تسونامي هيدمر كل شيء. وإذا وصلت مياه الطوفان إلى سد بوط، وده موجود في ولاية النيل الأزرق، السد ده بيخزن 5 ملايين متر مكعب،
لو اتدمر سد بوط هتغرق السودان بالكامل. الخبراء قالوا إن السودان هتكون عبارة عن بحيرة عمقها 40 متر. للأسف لو انهار سد النهضة قد يؤدي إلى فناء السودان بالكامل. ولما يوصل الطوفان لمصر هيحصل إيه؟ الأول سعة تخزين السد العالي 142 مليار متر مكعب. والمسافة اللي ما بين سد النهضة والسد العالي 2000 كيلو متر، والمسافة دي المية هتقطعها في 6 أيام. هذه المدة هتدي مصر وقت الاستعداد لخطر الفيضان، والاستعداد ده هيكون عبارة عن سيناريوهين. السيناريو الأول، لو الكارثة دي حصلت والسد العالي مليان، مصر هتعمل إيه؟ كده مصر هتضطر لتحويل المياه إلى قناة مفيض توشكا، وبعد ذلك تفريغ المياه في الصحراء المصرية. السيناريو الثاني، خلال ال6 أيام الأولى من انهيار سد النهضة ولغاية ما مية الفيضان تصل مصر، مصر هتقوم بفتح بوابات السد العالي وعددهم 24 بوابة لتفريغ أكبر كمية من المياه المخزنة في السد العالي، وفتح قناطر فراسكور في دمياط لتصريف المية إلى البحر الأبيض المتوسط. ولما الطوفان هيوصل إلى السد العالي هيقدر إنه يستوعب كل كمية المية. كل الخبراء قالوا إن في حالة انهيار سد النهضة ستكون العواقب أقل ضرر على مصر من السودان. حفظ الله مصر والسودان.